البنات، ان شاء الله تكونوا بالف خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جات لكم باش نعملوا get ready with me، باش نوريكم كيفاش عملت المكياج هذايا وكيفاش عملت شعري. ما تنساوش تشتركوا في القناه اذا مازلتم ما اشتركتوش فيها، ساعدوني اني نوصل للمليون قبل نهايه السنه هذه ان شاء الله بقدره ربي. وشكرا شكرا شكرا على مساجاتكم الكل وعلى كلامكم الحلو والكومنتس نتاعكم الحلوين، ديما نقراهم وديما نفرح برشا بالتجمع نتاعنا من البلدان العربيه الكل. شكرا لكم الكل، ما تتصوروش قديش كلامكم الحلو ياثر فيا وقديش يخليني نحب نقدم لكم اكثر واكثر. اذا كنت تحبوا تشوفوا كيفاش تحصلت على النتيجه هذه اقعدوا معايا. كما تشوفوا لهنا عملت الكريم الاساس نتاعي، عملت الفون دو تان، عملت حواجبي. دونك مازالوا لي عينيا باش نبدا بيهم. بالنسبه للعينين باش نستعمل الباليت هذيا من ذا بالم اللي هي باليت جديده. اول خطوه باش نستعمل اللون الايجوري هذا، لونه برتقالي محروق ولا كيفاش. دونك كما تشوفوا لهنا، وباش نخدمه على كسره العين بالطريقه هذه. دونك ناخذ الفوشه نتاعي تكون فلافي، يعني هكا الشعر نتاعها لازم يكون بعيد على بعضه. كيف بالنسبه للعين الاخرى باش تكبر المساحه نتاع العين ونجم ندمج فيها اللون اكثر. ديما نحاول اني نطلع حاجبي شويه لفوق باش نجم نخدم لون الظل نتاعي مليح. من بعد باش ناخذ اللون البني الفاتح اسمه بولد، ونخدمه في طرفين العين، دونك في الطرف الداخلاني وفي الطرف الخارجي كما هكا. ممكن نحط شويه لهنا وشويه لهنا وندمج الطرفين مع بعضهم. نخلي المساحه الصغيره هذه اللي في الوسط فارغه، خاطر من بعد باش نخدم فيها اللون الفاتح. نتعدى ناخذ فوشه مع اكبر باش نجم تدمج لي اللون نتاعي اكثر. لازمها ديما تكون نظيفه الفوشه نتاعنا باش ما تخليناش لون واحد اخر على الخدمه نتاعنا. دونك باش يجينا حاجه نظيفه والمكياج نتاعنا يجي نظيف. كيف من الجهه الاخرى. من بعد باش ناخذ لون البني الغامق كيف باش نحطه في الطرفين، يعني اطراف العين، وندمجهم ببعضهم. لهنا زدت شويه في الكميه. من بعد باش نجي ناخذ لون breathtaking ونحطه في الوسط. كما تشوفوا اللون ياسر حلو، لونه برونزي على ذهبي وكميه صغيره تكفي. من بعد باش نجي للون الذهبي الفاتح ونحطه على مدمع العين، يعطي اضاءه حلوه برشا، خاصه بالنسبه للعينين الصغار، دونك يوسع في العين كما تشوفوا لهنا. من بعد باش نجي للون البني الفاتح ونحطه تحت عيني كميه صغيره، دونك من غير ما نكثر برشا. نفس الشيء من الجهه الاخرى. توا باش نكمل نحط الايلاشز نتاعي، الرموش الاصطناعيه، ونرجع لكم. هذه بالنسبه للرموش. زدت شويه ايلاينر للداخل باش ما يقعدش فما فرق بين البلاستيك نتاع الرموش الاصطناعيه وطرف العين. من بعد باش ناخذ ماسكارا من جلوسيب، نحط شويه على الرموش الفوقانيين باش يلصقوا في الرموش نتاعي، ونحط على الرموش التحتانيين.
ديما نحس اللي الموشي التحتانيين اطول برشا من الموشي الفوقانيين، ما نعرفش علاش، ممكن على خاطر نستحفظ عليهم اكثر، مش ديما نعمل لهم ماسكارا، خاطر بالحق الموشي الفوقانيين يتسموا طاحوا على قبل. نفكر كي كنت صغيره كانوا الموشي ياسر طوال، ملي بديت نستعمل في المكياج، ملي بديت نستعمل في الماسكارا وكل، الله يهديه، طاحوا لي الموشي الكل. دونك ما تستعملوش الماسكارا ملي عمركم صغير، ايفيتيوها لو ماكسيموم. ولا هذا بالنسبه للمكياج نتاع العينين. دونك كملناه هيك يكفي، دونك حاجه خفيفه ماهيش كبيره برشا. من بعد باش نتعدل شويه كونتورينغ، باش نستعمل البرونزر هذا من عند ذا بالم. دونك برشا حاجات استعملتهم من عند ذا بالم اليوم، خاطر بعثولي كلكو برودوي ومازلت فرحانه بيهم. نجي نحط شويه على الخدود. بعد نتعدى للبلاش باش نستعمل هات ماما كيف من ذا بال. نحط لكم الاسامي الكل في الديسكريبشن بوكس في خانه المعلومات تحت الفيديو، تنجموا تشوفوهم هيك. اذا عجبتكم الحاجه تنجموا تاخذوا منها. دونك اللون يجي كيما هكا، ديما نحط شويه على الخشم. يعجبني اللي اللي يعطيه البلاش على الخشم، so cute. فوالا. من بعد باش نتعدى للفم، باش نستعمل الكريون هذايا من ماك، دونك اسمه كورك. بعد باش نستعمل ليبستيك من الكوليكسيون جديده متاع لوفلي، اللي هي الكوليكسيون اللي هي ليديسيون ليميتي متاع ذا دبليو، دونك متاع وفاء كان ما تعرفوهاش عندها قناه على اليوتيوب وعندها باج على الانستغرام. نحط لكم الباج نتاعها في الديسكريبشن بوكس. دونك عملت الكوليكسيون هذه اللي متوفره في تونس فيها الالوان هذوما. دونك في بالي ناقصين زوز الوان خاطر استعملتهم. باش نستعمل اللون هذايا هي نومرو 11 و باش نحطو على فمي الكل. هذايا اللون اول مره نجربه، دونك نجرب فيه معاكم. التكستور نتاعو حلوه، مش من نوعك اللي يشيح برشا. دونك فما المات ليبستيكس هذوما يشيحوا برشا الفم. هذايا التركيبه نتاعو ياسر خفيفه. على هذه النتيجه في بالي اول مره نستعمل لون فاقع هكا على القناه. اللون نتاعو احمر لكن شويه على الاورنج، حسيته ماهوش كل احمر. دونك حلو ماهوش خايب. نتعداو توا للشعر باش نقد شعري شويه. كنت لابسه المرايه هذه شاده بها الشعر باش ما يتيحش على وجهي وانا نمكياج. بالنسبه لشعري مانيش باش نعمل حاجه كبيره، باش نخليه محلول على خاطر مازلت كي جبدته. باش نستعمل لي زيكستونسيون هذوما من عند سيكريت اكستنشنز. دونك اكستنسيون ياسر حلوين، ماهمش حقانيين، معناها الشعر نتاعو ماهوش حقاني سانتيتيك، اما يظهر ياسر طبيعي وياسر ارطب. دونك كيما تشوفوا لهنا فيه دي بوكل. انا قبل جربت لي زيكستنسيون اللي يتركبوا، دونك بالتكتكات هكا يعملوا تك تك تك. لي زيكستنسيون هذوما ما يتركبوش بالتكتكات، دونك يتحطوا بالطريقه هذه، فيهم كي لاستيك لهنا. دونك يبعثوا لكم معاهم برشا لاستيكات باش تشوفوا انتو والكبر الرسم نتاعكم وشنو يجيكم بالضبط. دونك تحطوا
لي زيكستونسيون تاعكم هكا، تهزوا شعركم، من بعد تاخذوا الاستيك وتطلعوه لفوق بالطريقه هذه. من بعد الشعر اللي قاعد مشدود لهنا تهبطوه، دونك تهبطوه اللوطه كيما هكا بشويه بشويه، دونك تهبطوه اللوطه بالطريقه هذه كما تشوفوا لهنا لي زيكستونسيون تاعي، وكيف كيف نفس الحاجه من الجهه الاخرى. كما تشوفوا الاستيك متاعي لهنا ما يظهرش برشا، دونك بعد نجي نمشط شويه الشعر باش يتخلط مع شعري باش ما يظهرش اللي انا لابسه اكستنسيون. دونك رغم اللي هما افتح شويه من لون شعري انا اخترتهم فاتحين باش يعطيوني هكا كل اومبري هير، على خاطر حبيت نبعد شويه على اللون الاسود. فوالا دونك كيما تشوفوهم لهنا ياسر حلوين، دونك عطاو افي الاومبري هير اللي حكيت لكم عليه ياسر حلوين، ياسر طبيعيين، ما نظهرش جمله اللي انا لابسه اكستنسيون، وان بلس خفيف. اهم حاجه اللي هما خفيف، على خاطر انا جربت كما قلت لكم اللي يتركبوا بالتكتكات الكليبين اكستنشنز واخر نهار يتعبوك مش نورمال، تحسوهم ياسر رزانه على الشعر، وانا بالعاني دونك ما اخترتهمش اطول من شعري برشا باش يظهروا طبيعيين، على خاطر انا شعري قصير، واذا كان نختار وحدين طوال برشا باش يظهر الفرق بين شعري والشعر الاصطناعي. على هذاك جست طولت في الشعر شويه بركه. هكا بالنسبه للفيديو نتاع اليوم، ان شاء الله عجبكم، ان شاء الله استفدتوا منه وتعلمتوا حاجات جديده وعرفتوا حاجات جديده. ما تنسوش تتابعوني على بقيه السوشيال ميديا، وانا ان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجاي. باي باي.